فريها برا، ما تعاطيش بالله، ماشي تخسر راسك. même دارت تكون دارت تخسر لها الصورة تاعها. طفلة ما دارت والو شريكي، باش نتفاهموا. وجميع واحد راه يتبع في بينهم وراه يأمن في بينهم، واش راه يقول؟ ما درناش، راك فاهم كيفاش؟ وانا نتحمل المسؤولية تاع الهضرة تاعي. انا واحد راني نتحمل المسؤولية تاع الهضرة تاعي. وفينوم اقسم بالله اذا صح راك عليا تا قصرنا وكدايا بنتيك بلدتيك، اذا صح راك عليا اقسم بالله غير انا مقود، اقسم بالله غير انا مقود. هذا واش نقول لك العزيز، هذا واش نقول لك والله. parce que علاش؟ دوكا انا وياك تلاقينا وقصرنا وشغل انتيك، راك فاهم؟ تلاقينا وقصرنا وانتيك، تسمى انت كيفاش انتيك معايا في الصح وفي ال live تبيكي فيا تقول لهم مع اديب، كانت مع اديب. مقود انت اخو. انا jamais تلاقيت بها هذه في ريال، هدرت معها في تليفون باش شفتها بلي راهي في مشاكل، حبيت كاش ما نعاون كاش ما نربط هذا في هذا. تلاقيت بك قلت لك معليش طلب منها سماح وكدايا وما كاين والو، طلبت منها سماح قالت لك اسمح لي، c'est bon السلام عليكم، فريناها في ال privé. علاش تزيد تخرج ما على باليش وشنو اديب والكذب وكدايا؟ جيبي les preuves باللي تلاقيت بها. انا تلاقيت بمدامتي هانيه، à part ça ما تلاقيت مع حتى واحد اخو. السلام عليكم. ليش coupé؟ c'est bon، قفل هذا ال sujet خلاص.